على من تتقلب؟ تتقلب على الدلوعة ولا كتقلب على داك ولد الشيشانيه ولا ما عرفتش كيقول ليه، داك اللي تيدير الذهب وتيبقى يرقص. هذوك اخويا راه باقيين ناعسين. رانا شوية اخويا اللي تنفيق بكري، مشطب 4 ديال الشوارع و10 ديال الزناقي وجوج ديال المدارس و4 ديال المساجد. انا خويا هو اللي فيق بكري. بقى معايا خويا وعطيني من وقتك، الله يكبر بك، غير واحد دقيقة ونص، وتواضع معايا الا جات على الخاطر ديالك. كتهمك اخويا، باغي تعرف اخويا، وباغي تشوف حومتك نقية ونظيفه، وباغي تشوف مدينتك. ما غتخسر حتى حاجة اخويا الا دخلتي اخويا وتابونيتي في هذه الصفحة اخويا، وتفاعلتي مع اخويا، ووصلتي هذا الفيديو اخويا، درتي له ال partage ووصلتيه لاكبر عدد. يعني اخويا راه غادي تساهم معنا في التوعية، وبلادنا غادي تبقى نقية. باش نوصلوا لك اخويا هذا ال message هذا اللي تيهمنا حنا كاملين كمغاربه. اما خويا زعما باش تقول شي حاجة خويا راه داخلين على التيك توك على ود الفلوس ولا كذا، خويا التيك توك راه ما تيخلصش على الفيديوهات. التيك توك اخويا راه تيخلص الدلوعة وتيخلص داك اللي قلت لك ود الشيشانيه اللي تيدير الذهب ويشطح وتيلوحوا له الهدايا وداك الشيء، هذوك هما اللي تيخلصوهم. اما خويا حنا داخلين غير على ود التوعية خويا لهذا التيك توك هذا. الله يكبر بك حبيبي، وصل معنا خويا ال message، الله يكثر خيرك خويا، باش اخويا نشوفوا ازقه نقية ونشوفوا شوارع نقية ونشوفوا الناس اخويا ما تبقاش ترمي الزبل في الارض وما تبقاش النفايات. ما غتخسر حتى شي حاجة اخويا. غتابونا اخويا مع الصفحة، وغادي اخويا تفاعل مع الفيديو اخويا، تبارطاجي للاصدقاء ديالك. والنظافة ديال البلدان اخواني راه كتعكس واحد الصورة زوينة على الشعوب ديالها. يعني راه شعوب اخواني واعية وشعوب مثقفة وشعوب كذا. الله يكبر بكم اخواني، تحية لكم اخواني، وشكرا للناس المتواضعين الاخوان اللي تيتعاونوا مع عامل النظافة.